أهلا وسهلا فيكن، معكن الشيف ليلى. اليوم رح أعلمكن كيف تحضروا الكبة بالصينية بس بطريقة كتير مميزة. جربوها وأكيد رح تعجبكن. بس قبل ما نبلش بليز فوتوا اعملوا لايك للفيديو، وإذا بعد ما اشتركتوا بقناتنا فوتوا اشتركوا دغري تا كل يوم يوصلكن وصفة جديدة. رح بلش بتحضير الحشوة. بطنجرة كبيرة رح حط ملعقتين كبار من الزيت مع ملعقتين كبار من السمنة. رح حركهم شوي حتى السمنة تدوب. من بعدها رح زيد القلوبات. رح حط 15 جرام من الصنوبر، بقليهم منيح ولما يحمروا شوي بشيلهم على جنب. من بعدها رح زيد 40 جرام من اللوز المقطع صغير، كمان رح حمرهم شوي وارجع شيلهم على جنب مثل الصنوبر. بهالوقت رح كون فارمة 200 جرام من البصل، بقليهم منيح تتنشف منها المي على نار وسط. بضيف 250 جرام من اللحمة المفرومة الخشنة، بحرك منيح تينضج منيح اللحم. من بعد ما حسوا انه استوى شوي رح زيد القلوبات اللي كنت محضرتهم من قبل، الصنوبر واللوز. من بعدها بزيد ملعقة صغيرة من دبس الرمان، ربع ملعقة صغيرة من بهار الأسود، ربع ملعقة صغيرة من 7 بهارات، نص ملعقة صغيرة من القرفة الناعمة، ورشة ملح. بحركن منيح وهيك تكون خلصت الحشوة. ننتقل لتحضير الكبة. منحضر كيلو برغل مع بصلة كبيرة مفرومة، نص ملعقة صغيرة من 7 بهارات، نص ملعقة صغيرة من القرفة ناعمة، ربع ملعقة صغيرة من بهار الأسود، وملعقة صغيرة من الملح. بزيد كيلو لحمة، كل كيلو برغل بده كيلو لحمة عطول. بفركن منيح مع بعضهم. بعد ما أحس إنه وصلت لقوام المطلوب اللي هي عجينة متماسكة بتكون صارت جاهزة. من بعدها بحضر الصينية، بدهن شوي بالزيت تما تلزق، وبقسم الكبة لقسمين. بلش مد أول قسم من الكبة وبدي جرب تكون رقيقة قد ما فيني، ومدها كلها على ذات المستوى مثل ما نكون شايفين. كل شوي ببلل إيدي بالمي تما تلزق العجينة ع إيدي. من بعدها رح حط الحشوة فوق الكبة، بكبسها منيح كمان، لازم تكون كلها على ذات المستوى. من بعد الحشوة بمد تاني قسم من العجينة بذات الطريقة، وبالآخر بحطلها شوية مي. رح قصها بالطريقة اللي شايفينها، فيكن تزينوها مثل ما انتو بدكن. وبالأخير بحطلها زيت على الوجه قبل ما تفوت على الفرن لمدة نص ساعة تقريباً تتكون احمرت منيح من فوق. برشها شوية مي تما تيبس، وبعدها بغطيها لمدة 10 دقايق بتصير جاهزة للتقديم. وهيك بتكون خلصت وصفتنا لليوم، كبة بالصينية بطريقة كتير سهلة. جربوها، وإذا حبيتوها حطولنا تعليقاتكم بأسفل الفيديو، وألف صحة.